رفعوا رايات الإسلام ومنار السنة بثلج اليقين وبلج الجبين، وعلى الفقهاء والمحدثين الذين حفظوا حريم الشريعة المحمدية عن تحريف الغالين وانتحار المبطلين وتقليد الجاهلين، ووسع مداركهم فجرت منها ينابيع العلم والحكمة وفقه الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وإن الإسناد من الدين، ولولا الإسناد لقال من شاء ما شاء. وقال ابن سيرين رحمه الله تعالى: إن هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون دينكم. وبعد، فقد حدثنا حضرة الأستاذ سماحة الشيخ الداعية الكبير سندنا مولانا عبد الستار حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا بعلومه وفيوضه. وحدثكم أستاذ الأساتذة رئيس العلماء والمحدثين شيخ الحديث مولانا سليم الله خان الذي كشف له الباري عما في صحيح البخاري رحمه الله تعالى، وهو عن العلامة المجاهد شيخ الإسلام والمسلمين حسين أحمد المدني رحمه الله تعالى، عن العلامة المجاهد شيخ الهند محمود حسن رحمه الله تعالى، عن سيد العلماء شيخ الإمام الرباني حجة الإسلام محمد قاسم الزانوذلي وفقيه النفس رشيد أحمد الكندوهي رحمهم الله تعالى، وهما عن العلامة المحدث الشافعي عبد الغني بن أبي سعيد المجددي الذهبي ثم المدني رحمه الله تعالى، عن شيخ الإمام شيخ المجمعين سعيد أبي سليمان محمد إسحاق الذهبي ثم المكي رحمه الله تعالى، عن جده أبي أمه الإمام شيخ مرجعنا سعيد عبد العزيز العمري الذهبي رحمه الله تعالى، عن والده مركز الأسانيد في الهند ومسندها ولي الله أحمد بن عبد الرحيم العمري الذهبي رحمه الله تعالى. قال: أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم بن الحسن الفردي الفوراني ثم المدني. قال: أخبرنا والد الشيخ أبو إسحاق شهاب الدين إبراهيم بن الحسن الفردي الفوراني ثم المدني. قال: قرأت على الشيخ أبي إسحاق صفي الدين أحمد بن يونس التجاري القشاشي المالكي ثم الشافعي. قال: أخبرنا أحمد بن علي بن عبد القدوس أبو المواهب الشنابي المصري بن محمد الأنصاري. قال: قرأت على الشيخ الإمام الحافظ أبي القول شهاب الدين أحمد بن علي بن حجر الكناني العسقلاني صاحب فتح الباري، عن الشيخ زين الدين إبراهيم بن أحمد بن عبد الواحد النبوي البعني الشامي ثم القاهري، عن أبي العباس أحمد بن أبي طالب الحجاج المقلدي ثم الصالحي، عن الشيخ أبي علي سراج الدين الحسين بن مبارك الحنبلي الزبيدي ثم البغدادي الحنفي، عن الشيخ أبي الوقت عبد الأول بن عيسى بن شعيب السرزي الهروي، عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن محمد بن مظفر بن داود الداودي، عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد السرفسي، عن الشيخ أبي عبد الله بن محمد بن يوسف بن مطر بن صالح بن بشر الفربري وهو من أرشد تلامذة الإمام البخاري، عن مؤلف الجامع المسند صحيح المختصر من أمور رسول الله صلى الله عليه وسلم وسننه وأيامه، الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم الجعفي البخاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة ونفعنا بعلومكم وعلوم هؤلاء العلماء الربانيين آمين يا رب العالمين. أنه قال: باب قول الله: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقبلهم يوزنون. وقال مجاهد رحمه الله تعالى: القسطاس والعدل بالرومية، ويقال القسط المصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال: حدثنا أحمد بن إسكاف قال: حدثنا محمد بن فضيل بن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان